بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حيلة ولا احتيال ولا منجأ ولا ملجأ من الله إلا إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عظيم يا الله، يا لطيف يا الله، يا صمد يا الله، يا حليم يا الله، يا خبير يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا مذل يا الله، يا عدل يا الله، يا خافض يا الله، يا قابض يا الله، يا فتاح يا الله، يا قهار يا الله. بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ويرسل عليكم حفظا، إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، وكنا لهم حافظين، وربك على كل شيء حفيظ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وعندنا كتاب حفيظ، وإن عليكم لحافظين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم واقية كواقية الوليد. يا حنان يا منان يا حل المشكلات، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به، وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي قريب مجيب. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي رحيم ودود. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إنه كان غفارا. اللهم اغفر لي إنك أرحم الراحمين. رب إني عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحليم العظيم الكريم الغفار للذنب العظيم، وأتوب إليه. أستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وبأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، أن تستجيب لنا دعواتنا وتحقق رغباتنا.
وتقضي حوائجنا وتفرج كروبنا وتغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا وتتوب علينا وتعافينا وتعفو عنا وتصلح أهلينا وذرياتنا وتكلأنا بعين رعايتك وتحسن عاقبتنا في الأمور كلها وترحمنا برحمتك الواسعة رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم أنت الذي خلقتني فأنت تهدين، وأنت الذي تطعمني وتسقين، وإذا مرضت فأنت تشفين، وأنت الذي تميتني ثم تحيين، وأنت الذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لآبائنا وأمهاتنا من المسلمين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على أهلي ومالي وولدي، بسم الله على ما أعطاني. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن كل شيطان مريد ومن كل جبار عنيد. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا ينسانا من ذكره، والحمد لله الذي من وثق به كفاه ولم يكله إلى غيره، والحمد لله الذي يحاذي بالإحسان إحسانا، والحمد لله الذي يجزي بالصبر نجاه، والحمد لله الذي يكشف الصبر بعد الكرب، والحمد لله الذي هو رجاؤنا حين ينقطع الحيل عنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا حيلة ولا احتيال ولا منجأ ولا ملجأ من الله إلا إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله يا خافض يا الله يا قابض يا الله يا فتاح يا الله يا قهار يا الله بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ويرسل عليكم حفظا إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وكنا لهم حافظين وربك على كل شيء حفيظ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وعندنا كتاب حفيظ وإن عليكم لحافظين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم واقية كواقية الوليد. يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أستغفر الله ربي وأتوب إليه إن ربي قريب مجيب. أستغفر الله ربي وأتوب إليه إن ربي رحيم ودود. أستغفر الله ربي وأتوب إليه إنه كان غفارا.
اللهم اغفر لي إنك أرحم الراحمين. رب إني عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحليم العظيم الكريم الغفار للذنب العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، وبأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، أن تستجيب لنا دعواتنا وتحقق رغباتنا وتقضي حوائجنا وتفرج كروبنا وتغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا وتتوب علينا وتعافينا وتعفو عنا وتصلح أهلينا وذرياتنا وتكلأنا بعين رعايتك وتحسن عاقبتنا في الأمور كلها وترحمنا برحمتك الواسعة، رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم أنت الذي خلقتني فأنت تهدين، وأنت الذي تطعمني وتسقين، وإذا مرضت فأنت تشفين، وأنت الذي تميتني ثم تحيين، وأنت الذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لآبائنا وأمهاتنا من المسلمين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على أهلي ومالي وولدي، بسم الله على ما أعطاني. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن كل شيطان مريد ومن كل جبار عنيد. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا ينسانا من ذكره، والحمد لله الذي من وثق به كفاه ولم يكله إلى غيره، والحمد لله الذي يحاذي بالإحسان إحسانا، والحمد لله الذي يجزي بالصبر نجاه، والحمد لله الذي يكشف الصبر بعد الكرب، والحمد لله الذي هو رجاؤنا حين ينقطع الحيل عنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما،
وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.